اليوم نشوفو كومون ديبوتي، كيفاش نديرو نبداو بالبونزاي في دارك. تبدا افيك دي بتيت بلونط، افيك دي بتيت بوتور ولا دي غران اللي درتهم ديجا، وبداو ينوضولك كيما هذا البيتوس، كيما هذا لوريوروز، هدايا هايليك رومبوتاج بلوس ليغاتور le 18 2020. هادي سي 18 سي اون اوت، هادي درتها اون اوت. ليغاتور خليتو دون ان بتي بو ونخليه لهنايا حتى لاني بروشين. هذا ما درتش عليه فيديو افون، مي بون ما كانش جافي با سيت شان، مي بون هذا ما كان. هادوما هذا سي ان بيتوس، هذا اللي قلت لكم عليه يلحق جوسكا 9 متر. هذا صافي واحد 2 موا ملي درتو لا ليغاتور. هادي سي لا غوز، سي ان غوزي. بداو يخرجولو الوراق تاوعو، بدا ينوض لاباس راهو مليح. من فيفريي مارس افريل بالك، افريل ما يبدا يدير دي بتي بورجون، مي بون il va rester في هذا الفورما كيما راكم تشوفوا فيه، va rester في هذا الفورما. و جو ليسي هكذا نطايلو لي فوي تاوعو اشاك فوا وين يقبل باش يريح في هذا الفورما، باش يولي ان بتي بونزاي بور بلو تار. يفو واحد لازم تكون عنده لا باسيونس برك، هذا ما كان، ويكون بيان سور يكون يحب الحاجه هذيك، هذا ما كان. دركا نهضروا على واحد الحاجه فريمون امبورطونت. كي نبداو بلا ليغاتور، لا ليغاتور تقدر ديرها افيك نيمبورت كال ارب، نيمبورت كال شجره تقدر دير لها لا ليغاتور تاعها، هذا ما كان. كيما هدايا سي ان جونيفيليي عندهم واحد الاناني ولا بداو ينوضو، بصح مع البرد لو جال هذاك او هالكهم شويه، مي سي با غراف، راني نسويفي فيهم غير بالعقل. كيما هدايا، هذا سي با زيتونه، هذا سي اون بلونط يعيطوا لها زبوج، تشبه للزيتون، مي بون انا جي جامي اسيي باسكو عاصي شويه، مي جو في اسيي فان اون ليغاتور. وباسكو شتو كبير الوغ جو لي ايماجيني اون مينياتور، الشجره هادي شتها كبيره، الوغ قلت نسييها اون مينياتور كيما. الوغ نبداو بهدايا كيما قلت لكم لا دينيير فوا، كيما هذا شايد مليح في التراب، جي با بوزوان ندخلو الخيط من تحت، مي بون جو في اسيي الا قدرنا. كيما وريت لكم ندخل الخيط من تحت ونكونسيه لهنا باش يبوش با، هذا ما كان. اوتر شوز ما عندك والو، لو بروميير موفمون سي لو بلوز امبورطون في البونزاي، لو بروميير موفمون سي لو بلوز امبورطون. دوكا جو اسيي نديرلو ندورو الدورة الاولانية، سي لا بلوز امبورطون تاع الشجرة باش تشدو، باش ما يقعدش يبوجي من ولا من بعد هاديك جو في مونتي نطلع. هذا ما كان، هادو ما يخصهم شويه دي زونغري، لا بروشين فوا نديرو واش لازم لهم دي زونغري، باسكو كي يكون ان بونزاي يبوفي ياكل لي زونغري، باسكو ما راهوش في الارض، الشجره هادي ما راهيش في الارض، سي بور سو على بوزوان. كي تكون في الارض العروق تاعها يمشيو، عندها كلش، كاع الاملاح، كاع لي كاع واش تحق فيها، مي كي تكون سيغ ان بو نتا اللي تديهم له باش نتفاهمو. هنا بالكم كيما قلت لكم توجور نشدو لو فيل وندور. انا هنا نخدم بالدو 5 باش نتفاهمو، نخدم بالدو 5 باش نخدم اون بون فوا بور توت، داكوغ. كنت كاباب نخدم بالان 5 ولا بالان مي يبوجي، مي هنايا نخدم بالدو 5. وهذا راني حاب نخليه هكذا ونديرلو غير لا ليغاتور، بالك ما نطايه ما والو، نعطيلو اون فورم وي، مي بصح ما نطايلو والو، ما نطايلو اوكن تروك. هاني درتو الخيط سي بون. قلنا لو بروميير موفمون سي لو بلوز امبورطون في لو بونزاي. الوغ نشدو من تحت، نديرو لو بوسي لاندكس من تحت ونعوجو. هنايا كاينين راكم تشوفو كاين واحد هنا بداو ينوضوا، خليتهم ما نديرونجيهمش ونعوجو.
لو بريمي موفمون ونعوجو. هذا ما كان. الا تكسرت لكم شجره سي نورمال، الا لاغب تكسر سي بلو نورمالمون. نتا واش دير الا تكسرت غير شويه؟ utilize لو ماستيك. كاين ماستيك utilize غطيه به باش ما تدخلش ليميديتي، باش ما تبخرش. هذا ما كان. وان شاء الله يحيى لك. كي تكونوا تخدموا لو بريمير موفمون تاع لو بونزاي سي التحتاني كامل. ها كي تعوجو كي ديرلو ان بلي من تحت يتعوج مليح يشد مليح. من بعد ايساي تخدم اون 3 دي، تخدمش ما ديرش لارب تعوجو هكذا للهيك من بعد تحب تعوز تجيبو ديريكتومون لهنا. لا تعوجو للهيك وتحوز تجيبو لهنا كاباب يتكسر لك. عوجو للهيك من بعد ديه منا، من بعد ديه هكذا، من بعد عاود جيبو هكذا، من بعد طلعو. اخدم الفورما اللي راك حابو نتايا. كيما هنا راني ديتو لهيك. دوكا جو في اسيي دو تورني ونقدر نزيد ندور حتى لهنايا هكذا. هذايا باسكو لو كليب لي ان بو شويه خشين شويه، مي بون باش نورمالمون تشوفو. نجيبو لهنايا بعد تيك نطلعو. على بالي بلي ماكوش با فريمون ماكوش تشوفو فريمون، مي بون كيفاش باش تشوفو فريمون. انا جينيرالمون كاسكو جو في واش ندير كي ندورو هكذايا. تشوف هذا الدوران ندورو هكذا، نديجاجيلو على الانتيريور برك، ما نتوشيلو حتى حاجه اخرى. نديجاجيلو لي فاي ولا لي تيج هادوما على الانتيريور باش يبان، باش تبان لو فورما تاعو. راك تشوفو كيفاش بدا يبان. هاو كيفاش هاو يروح، هاو كيفاش هاو يروح، هاو كيفاش هاو يروح. يجي هنا راني طلعتو هنا. لا طالع. ها الوغ هادو لي تيج نخليهم كيما راهم منا ومنا ومنا. هذا قلت لكم لا فورس تاعو سي لي تيج تاعهم. كنت كوبي الارب يحبس اون اني 2 ans يحبس. نخليه نسقيه مليح، نخليها لومبر لا لوميير وي يكون عنده الضوء تاع الشمس، مي ماشي اكسبوزي او سولي. او موا مينيموم واحد 10 ايام، مينيموم واحد 10 ايام. وسو جور دو جونيفريي يحبوا الشمس ويحبوا ويحبوا سخانه ويحبوا الماء. مي تفهمنا هضرنا في الفيديو اللي فاتت 3 فوا بار جور في الشتاء يموت لك. هذا لو جونيفريي يموت لك 3 فوا بار جور، ولا لو بونزاي 3 فوا كل 3 خطرات في النهار يموت لك. هذا ما كان. هذا سي لو بروميي نحطوه لهنايا. نروح نشوفو لو بيتوس. لو بيتوس هذا خصنا نشوفو ما كيفاش بالك نديرو له هدايا طويل. انا جينيرالمون ما نحبش ندينيديهم باسكو النحاس هذاك دي فوا يجرح لا بلونط، وكي يجرح لا بلونط الى جرحها بزاف سي با انتريسون. هنايا كي طلع الوغ كيما راكم تشوفو لازم نشدو مليح الغبر. نعوجو هنايا باش نشد لاب باش كي نكون ندور هنا ما يقعدش لاب يروح لي منا من بعد يعاود يولي منا من بعد يطبع لي الخيط هنايا. من بعد تيك جو في لو بروميي موفمون. لو بروميي موفمون نشد الكابل ونشد الكابل وندور الشجره وندور باردون وندور الخيط، ما ندورش الشجره. سي الخيط اللي يدور دوسمون دوسمون. وقلت لكم الا تكسرت لكم سي با ان بروبليم، الا تكسرت سي با ان بروبليم. رانا نتعلمو كاع، قد ما تتعلم قد ما تعرفش. باش نتفاهمو قد ما تعلم قد ما تعرفش. ها شد الوسمو. نحاول هذا شويه كيما راكم تشوفوا. ها راني دورت الخيط ما كاين والو. بروميير دي شوز لو بروميير موفمون. لو بروميير موفمون انا شغل هو نايض البو راه سي
تجيني شويه مي بون جو نقدر ندبر راسي هكذا. نحيكم شويه هذا باش تبان، نحو دو فاي ولا كيما قلت لكم. il faut jouer sur la 3D. داكار il faut jouer sur la 3D. ما لازمش تلعبوا غير فورما تروح منا فورما تروح منا. il faut jouer toujours بلا 3 ديمونسيون. معناتها تروح اغوش، من بعد تزيد بيفوتي الجهه اللي من هيك، من بعد عاود اروح الجهه اللي من هيك. هذا ما كان ها. وخليه خليه لابوس، ما تقطعلوه جامي، تقطعلو الفوق باسكو من الفوق يزيد يكبر. نتا خليه. شو لو 31 دوكا يكبر معوج، يكبر لا يكبر معوج اون مينياتور من صغرو. ميم يكبر 2 ans 3 ans 4 ans نخليه هكذا. هذا دوك نخليه جوسكا لاني بروشين. العام الجاي بالك نبدلو لو بو تاعو، مي نخليه كيما راهو لو سوبسترا مليح، ما يشدش الماء انتيكو من هنايا. وهنايا راه بداو يطلعوا لي بتي تروك. ما حبيتش نطايه باسكو لا ليغاتور نزيد نطايه منا بالك يولي ان بو فراجيل، وكيما هضرنا يحكموا لي بوس يحكموه نسمهم. وهذا ما كان نخليه. هذا سي لو ديبي. تبان لك يقول كيف هذا مازال ما بونزري، مي يفو باسيونتي مع الوقت تشوف. هذا ما كان. دوكا نخدمو هدايا جو كوا كو لازم لنا ان فيل بلو لون، باسكو بالك نخدمو غير هكدايا، لا باسكو هذا يلي ان بو مانيابل. الزبوج هدايا بو مانيابل، مي بون راني نوريلكم. الا كاش ما تكسر لكم ولا ما تزعفوا، ما يطيح لكم المورال ما والو. انني قاتل واحد 50 شجره باسكو كنت نشوف سير يوتيوب ونتبع، نشوف. الوغ سيتي كنت نقتلهم باغ اكسبيريونس. بديت نتعلم عفايس باغ اكسبيريونس، حبيت نبارطاجيهم معكم. هذا ما كان. هدايا نقدروا نديروه هكذايا، توجور سي الكا. هادو ما جو في لي ليسي، خليهم بالك. جو طاي باش يبان على الانتيريور، توجور على الانتيريور. وراك داير الدوره تاعك توجور يفو طاي على الانتيريور. حاجه اخرى هادي بالك لاني بروشان ندير لها لا ليغاتور تزيد تهبط منها، وهادي تطلع هكذا كيما راكم تشوفوا. وهادو تانيك جو في فير لا ليغاتور ابري، مي دوكا ندير لا ليغاتور غير تاع لو درون. كي تشد السلك وتعوج بالعقل تقدر تخدم الفورما اللي تحبو نتايا. هذا ما كان. بالك نعاود نديكاجيهم منا ولا بالك نعاود نديكاجيهم. هذا ما كان يلصقاو لو بلي نورمالمون. كي نشوف تراب دوك نعطيكم واحد لاستيوس. شوف، حكمو كوردون تاع الطب، ولا حكمو هادي تاع شوا. الوغ ديروها في التراب، غطسوها كاع في التراب، استناو 5 مينوت وتجبدوها. الا شتوها شمخت كيما هادية التراب ما يسحقش الماء. الا شتوها ناشفه واعره باش تدخل التراب يسحق الماء. هذا ما كان. سي سا لانكونفينيون تاع لي بو ان بلاستيك.
هادو هما البون بلاستيك، يقدر ينشف لك هنا وما ينشفش هنا، فهمتني؟ بارابور en terre cuite. Ado les pots en terre cuite. C'est pas des pots vrais bonsaï. Ado c'est pas des pots vrais bonsaï. C'est des pots pré-bonsaï. ماشي pot de finition. Bref, كيما هدايا نهار تنشف هنا الفوقه، راك تشوف هاك شامخه شويه سبسا شامخ. نهار تنشف هنا ديتوا بلي تحت هي ناشفه تاع تير كويت ولا سيراميك ولا لوسمو ولا تاع طين تاع لارجيل، سي لا ميم شوز. نهار تنشف من الفوق نهار تنشف من التحت. هاي لا ديفيرونس اونتر هدايا لو بون ان ارجيل ولا اسمو كونتر لو بون بلاستيك. لو بون بلاستيك ما يدخلش الريح، هذا يدخل الريح، il laisse passer l'humidité. هذا نو. و جيسبر كو عجبتكم لا فيديو، بارطاجيو سيل فو بلاي، والسلام عليكم.